يعرض بعض من السروج التي تستخدم لهذه الرياضة، يعرض أيضا إمكانية تجربة الرمي بالقوس والسهم، الرماية الأرضية. إذن أنتم على موعد مع الاستمتاع والمشاركة في تجربة الرماية الأرضية بالقوس والسهم. هنا الفارس زيد عبد الله مجددا في مشاركة مميزة، أحد زائري منطقة المدينة المنورة يتجرى للمشاركة وحفلة ما شاء الله تبارك الله. هنا أيضا بسام العلي في محاولة لتأكيد الوجود من ضمن الفرسان، كيف لا، وهو أحد المتواجدين دائما. يقدمها مربط بدر لانتزاع الخوف من قبل الأطفال من على صاوة الجياد، كيف لا، وهذا جيل قادم يجب علينا المحافظة على هذه الرياضة وبثها في نفوس الأطفال القادمين، أطفال المدينة المنورة، أطفال هذه الأرض، كيف لا. وهنالك عدد كبير ما شاء الله تبارك الله من الآباء والأهالي يحرصون على تدريب وممارسة أطفالهم لهذه الرياضة، ركوب الخيل والرمي بالسهام والقوس. الشكر أعزائنا المتابعين المشاهدين الكرام لقناة الوصاص، هذه القناة التي تنقل في هذه الأثناء هذا الحدث، ومجولة ثانية للفارس عبد الله زيد عبد الله يحاول الإصابة بعد أداء مميز ومشاركة تعد ذهبية في هذا المساء. في الجولة الأولى يصيب الهدف الثاني، وفي الجولة الثانية الجولة ربما يتم التأكد من جاهزية الفارس سلمان الزهراني. بداية جديدة وجولة جديدة في محاولة إصابة الأهداف. كل الشكر لكل من شرف هذه الفعالية من الجمهور الكريم من منسوبي وطلاب الجامعة الإسلامية. أيضا لكم كافة الشكر ولكم كافة الترحيب على مربط بدر للخيل العربية الأصيلة. يتوفر كود السناب الخاص بهذا المربط لجمع الأسهم. هنا رمية أولى غير موفقة للفارس عبد الله العلي، محاولة ثانية، إصابة مميزة تعتبر في الهدف الثاني، يكتسب نقطتين. محاولة إصابة الهدف الثالث، محاولة وإصابة مميزة ما شاء الله تبارك الله في الهدف الأول. بداية موفقة في هذه الجولة، وإصابة ثانية ما شاء الله، 3 نقاط، يحصد النقاط بالجملة في هذه الجولة. تحية كبيرة للفارس هزاع المطيري، أداء مميز في هذه الجولة ما شاء الله تبارك الله، يعوض العديد من الجولات بإصابة في الهدف الأول، وإصابة في الهدف الثاني، وإصابة أيضا في الهدف الثالث. كما أسلفت القدرة والتركيز، محاولة الإصابة هنا الفارس بدر، إصابة في الهدف الثاني ومحاولة إصابة الهدف الثالث. ما شاء الله تبارك الله يمتلك الخبرة الكافية أعزائنا الحضور، ما شاء الله الفارس محاولة للفارس عبد الله بدر، يركز دائما على اجتياز المسافة بسرعة، ولذلك لم يتمكن من إصابة الهدف في هذه الجولة. في انتظار الرياضة كيف لا، وبحضور الشريك الرسمي قناة الوصاص، المحاولة مجددا للفارس بدر العلي، إصابة في الهدف الثاني، الحصول على نقطة. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود
وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير